السلام عليكم حبايبي، شلونكم، شخباركم؟ واليوم جيناكم بتحدي الا عملاق. طبعا هاي البطاقة مالتي، وين بطاقتك همسة؟ وهاي عمي البطاقة مالتي. اعطيني بطاقتك وهاي بطاقتي. ايه حلو؟ حلو. واكثر واحد راح يشتري شغلات من المول ها ويصفر البطاقة هو الفايز، okay؟ wow، لعداني اليوم راح اصفرها بطاقتك. اليوم الا اخلص فلوسك كلهن واوديك لاهلك بدون كروه. انا اوديك زحف للبيت. خلينا نشوف، اليوم اشتغل المول كله. هسه جاهزة همسة؟ جاهزة. يلا حبايبي مشونا، خلينا نبلش. يلا. يلا همسة. يلا حبايب جاهزين؟ جاهزين. هسه لكم كل واحد 4 دقائق يتسوق بيها. حلو. وهسه بدا الوقت، يلا انطلقوا. حلو. روح علاوي، روح علاوي، روح علاوي، روح علاوي، روح علاوي. يلا علاوي، يلا استعجل. هسه حبايبي ما شاء الله شي شعرية ناخذها للبيت، لان هذا رمضان هواي نصرف جوع واكل. خلينا نرجع بيت. وجينا قسم البهارات، واكيد ما ننسى البهارات على الاكل. تاتو تاتو تاتو. واحلى بهارات، احلى طبخ الرمضان. قولوا هل سمو نادرة. تعالوا. هسه حبايبي راح ناخذ كيس ملح بسرعة بعد ما نحس الوقت يخلص. واكيد ما ننسى حبشكلات الكاستر، هو مي الورد للورد اكيد. واقول لك زيودي، انا نسيت اقول لك اشتريت بينه وما قلت لك. خرب انه يعني اليوتي شغل صار كابس. هسه حبايبي راح ناخذ معجونه، خلينا نكمل. جاي يدور عني شو ما جاي يلقى. عمي وخر لا دعمه. هذا ذن النشا. هذا النشا والمي ورد بس اسمع همسة، راح اساعدك على مود تفوزين على علاوي. إيه؟ نومو بصره. بصره للبصره. لقيتها حبايبي. وين جماعة الطرشي؟ خلي يكتبون لنا بالتعاليق. اليوم كله حموضه. وهسه صارت عائلة كاملة، يوم عوجين الوقت راح يروح. هسه حبايبي راح ناخذ الزيتون. وهسه سمسم يا سمسم، انا السمسم احبه على الكليجه وعلى التمر، انتم على شنو تحبونه؟ على الكليجه لو على التمر، لو على الكيك، لو على الصمون، اكتبوا لي بالتعليقات. تعرفون بي انا احب الحلويات، فاكيد ما استغني عن الحلويات. اليوم اللي تحبها همسة، اليوم الا خليها تبكي ولا صفر فلوسها. وهذا العصير زين حبايبي. واحنا لازم ناكل اندومي اليوم الا خسر علاوي. جيت حبايبي، هذا فصول ايوته تموت عليه، خلينا ناخذه لي حتى اكله بالليل انا وانا. جيت الاندومي حبايبي، اليوم الا خسر همسة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 حبايبي 10 اندوميات، الا اليوم ارجع همسة لاهلها بدون كروه. اليوم اللي احرق لسانك، لا قصدي برمضان احرق لسانك يا علاوي. صار لي ساعة ادور على الكشمش، جبت كرتونة كاملة كشمش، يلا كشمش يا كشموش يا علاوي، اليوم اللي حشحك الحشوش. صار لي ساعة ادور عليها يلا لقيتها، العنبة ودور الحارة العشق، اهم شيء العنبة والفلافل. يلا همسة، اجى دور السماق. هلو. هاي شغلة ما احبها. ليش؟ لأنه خلينا هاي لازم نستعين، تدرين بمن؟ بدرج. اوه حلو، يلا همسة طيري. هم جتني الفقر، هم جتني. انا اخذ. انا هم اخذ، غار منه مو؟ اي انا ما غار، انا ما غار، انا اريد اللبه احبه. قزمه غار من عندي. يلا همسة، هذن شاي ونزلينا شاي لان انا احب الشاي. هذا الشاي الزين. هل هذا الشاي ما يفيدنا شوية، احنا العراقيين نموت على الشاي. اي والله. قولي بالتعليقات ايش قد تحبون الشاي؟ انا اول واحد احب الشاي. ما ننسى السبوسه، اسمها السبوسه. اكفوا اكفوا، وين رايحين؟ اكفوا اكفوا، خلص الوقت وكافي لا تظلوا تزغلطون بيناتكم. خوش؟ يلا حبايبي خلينا نروح نحاسب. اكيد انا فايز على همسة، شوفوا. انتم بنظركم من الفايز، اكيد انا. شوفوا اغراضي كوم اكثر من عندي. خلينا نحاسب ونشوف. علاوي الصراحة تدري من راح يفوز؟ همسة. خلينا نحاسب ونشوف يلا. يلا روحوا. هسه اجى وقت الحساب. همسة ايش قد حسابك؟ 105000. ايش قد؟ 105000. أوه. انا 90000. همسة خلصت فلوسي، جيبيهن بسرعة. مالي دخل، مالي دخل. رحت بيها، انت عارفه كفي. انا غبية، انا حتى بالتحديات فقر. انا اعلمك همسة، خليني اروح اخذ فلوسي.